يا ترى ايه افضل نوع ميكروفون ممكن اشتريه؟ ازاي تختار الميكروفون المناسب؟ تابعوا الفيديو لغايه الاخر، هتعرفوا حاجات ما اتقالتش قبل كده، ولكن هي محتاجه كوبايه قهوه. اعملوا كوبايه القهوه وتعالوا لي بقى. في ناس كتير جدا هتلاقوهم على يوتيوب او كاتبين مقالات بيتكلموا فيها عن انواع الميكروفونات وايه افضل ميكروفون ممكن تشتريه علشان يديلك كواليتي عاليه، ولكن الحقيقه الموضوع اكبر من كده شويتين. يعني الميكروفون مش الاداه الوحيده اللي بتتحكم في الكواليتي، ولكن في حاجات كتيره جدا بتتحكم في الكواليتي. منها مثلا نوع السلك اللي بيوصل الميكروفون من الميكروفون نفسه للامبليفاير، من الامبليفاير لكارت الصوت، نوع كارت الصوت نفسه ايه، نوع الامبليفاير نفسه ايه، نوع الكونكتورز نفسها ايه، الكمبيوتر اللي انت بتسجل عليه سوفت وير، هل انت بتهندس الصوت في الاخر بشكل سليم ولا لا. الحاجات دي كلها مهمه جدا علشان تاخد كواليتي كويسه. ايه الفرق بين ميكروفون وميكروفون؟ طبعا في مئات الشركات اللي بتصنع الميكروفون الدايناميك، وزيهم اللي بيصنعوا الميكروفون الكوندنسر. اشهرهم شور، سنهايزر، رود، هتلاقي فيه شركات كتيرة جدا من النوع ده. ولكن ازاي تختار الميكروفون المناسب؟ مبدئيا انا اوصيك انك تبقى عارف انت عايز ايه من الميكروفون. هل انت عايز تسجل بيه حاجة very professional فانت محتاج اعلى كواليتي ممكنة علشان تبيعها للعميل بتاعك، ولا انت محتاج حاجة تتدرب بيها؟ الاجابة هنا هتكون مهمة. ليه؟ لانها هتفرق في السعر، ورينج السعر بيبدأ من $50 لغاية $6000. بجد؟ بجد، والله بجد. فانت $6000 احنا بنتكلم في 126,000 جنيه، و$50 احنا بنتكلم في كلام فارغ، يعني حاجة كده في تحت ال1000 جنيه. فتحديدك هيفرق كتير جدا في نوع الميكروفون اللي انت هتشتريه. انا كاتب مجموعة من النقط هنتكلم فيها مع بعض، تعالوا ناخدهم نقطة نقطة علشان نفرق ما بين ميكروفون وميكروفون، وما بين النوعين اللي احنا اتكلمنا فيهم، الكوندنسر والدايناميك. اول حاجة من حيث السنسيتيفيتي او حساسية الميكروفون. الميكروفون الدايناميك اللي هو ده سمعه على قده، يعني عشان تتكلم فيه لازم يكون قدام بقك كده بالظبط. اما الكوندنسر ميكروفون ممكن تتكلم فيه وانت على بعد، يعني كده مثلا بينك وبينه شبر، مفيش مشكله، شبرين مفيش مشكله، يطلع بره الكادر برضه مفيش اي مشاكل خالص. الكوندنسر ميكروفون بيستوعب الفروقات الكبيره دي في المسافه وبيقدر يسمعك بشكل كويس. تاني حاجه التشغيل. الميكروفون الدايناميك حطه هيشتغل على طول، وصله بكاميرا، وصله بكمبيوتر، وصله باي شيء هيشتغل من غير ما يعمل لك اي مشكله. الميكروفون التاني الكوندنسر لا، محتاج حاجه اسمها فانتوم باور. فانتوم باور ده عباره عن فولت 48 فولت، لازم يتوصلوا للميكروفون كهرباء كده، لازم ياخدها علشان يبدا يعمل حاجه معينه في الكوندنسر اللي جوه ويبدا يشتغل. فانت لازم تجيب له جهاز يبقى فيه فانتوم باور، او جهاز فانتوم باور قبل ما تبدا تاخد منه سيجنال او ينفع ان هو يشتغل. النقطه الثالثه مكان التشغيل. مكان التشغيل، وده نقطه مهمه جدا. لو انت هتشتغل في البيت ما ينفعش تجيب كوندنسر ميكروفون، ودي نقطة بيقع فيها ناس كتير جدا، ان الكوندنسر ميكروفون عشان سنسيتيف جدا فهو ممكن يلقط صوت الجيران، ممكن يلقط اي اصوات تتخيلها، وهتلاقي في الاخر ان انت سجلت صوت الكواليتي بتاعته حلوة، ولكن في كم اكسترنال نويز غير طبيعي. دايناميك ميكروفون بما ان هو سمعه على قده وانت محتاج تكون مقربه منك، فهو بيسمعك انت بس وما بيسمعش بقية الناس اللي حواليه. نقطة كمان مهمة، الفريكوانسي ريسبونس، وهنا دي نقطة خطيرة جدا، وركزوا معايا بقى وخد لك شفطة قهوة. ماشي، فريكوانسي ريسبونس يعني الاستجابة للترددات. صوتنا عبارة عن مجموعة من الترددات. الصوت الرخيم او الصوت الثقيل او الغليظ التخين هو ترددات منخفضة low frequency، والصوت الحاد أو الأصوات الحادة هي ترددات مرتفعة أو high frequency. طيب أعرف منين إذا كان الميكروفون ده هيشتغل يلقط الأصوات المنخفضة ولا الأصوات المرتفعة؟ بيبقى مكتوب في حاجة اسمها frequency response. فاكرين في الأول خالص قلت لكم إن في كبسولة كده أو دايفرام موجود جوه الميكروفون بيتحرك لما بياخد البريشر بتاعت صوتك؟ هو ده. البريشر بتاعت صوتك دي بتتغير كل قد ايه؟ بتتغير كل كام جزء من الثانية، يعني بتعمل كام ضغطة في الثانية الواحدة. لو كان عدد الضغطات ده 1000 2000 3000 فانت صوتك رخيم تخين. اما لو كان
صوتك حاد فهو بيعمل ذبذبات كتيره جدا. اغلب الميكروفونات ما عندهاش مشكله في اللو فريكونسي، فالرجاله تشتغل قدام دايناميك، تشتغل كوندنسر، ما عندهاش اي مشاكل في ده. اما بعض السيدات اللي صوتهم حاد ورفيع عندهم مشكله، لازم يبقى الميكروفون بيقدر يغطي رينج الصوت اللي هم بيتكلموا فيه، وده غالبا هتلاقوه بشكل كويس جدا في الكوندنسر ميكروفون او بعض الانواع الدايناميك الغاليه شويه. تاني بفكركم، ده شكل الكوندنسر ميكروفون وده شكل الدايناميك ميكروفون. طيب تعالوا ننزل كمان نشوف نقطه تانية، الباترن او الاتجاهات. الباترن بسهوله جدا او ببساطه هو الميكروفون بيسمع منين. الميكروفون بتاعك ليه مكان معين بيسمع منه، يعني المايك ده لازم تكون قدامه كده عشان يسمعك. طب لو عملته كده لا ما يسمعكش. فانت لو قدامك المايك يا اما يبقى كده يا اما ما يسمعش. الميكروفون ده وده مش كل الميكروفونات زيه، في مالتي باترن. مالتي باترن مش عارف هي هتبقى ظاهره ولا لا، بس هو اول زرار موجود ده اللي هو معمول عليه رقم 8، معمول عليه بعد كده على الشمال رمز الكاردويد او القلب، معمول تحت كمان رمز الدايره. طيب اول واحد هو الفيجر 8. البولاريتي بتاعته الفيجر 8 ممكن تخلي اتنين يتكلموا قدامه، واحد يتكلم من هنا وواحد يتكلم من هنا من غير اي مشاكل ويسمع الاتنين في نفس الوقت، وده بيكون مناسب جدا للناس اللي بتدبلج لو في اتنين بيتكلموا قصاد بعض. بعد كده هو الكاردويد، وده اللي موجود في اغلب الميكروفونات الكوندنسر، بيبقى حاجه ثابته. يعني مثلا ده ميكروفون وهعمل لكم صوره لميكروفون تاني هو كاردويد، مش هتلاقوا فيه كل الزراير دي. الحاجه الثالثه اومني دايركشن. الاومني دايركشن هو عباره عن دايره او كوره بتقدر تخلي الميكروفون موجود في النص وكل اللي حواليه الدايره اللي حواليه بيسمع منها. يعني ممكن توقف اكتر من 3 أو 4 اشخاص حوالين المايك ويسمعهم كلهم، 5 6 7، المهم تبقى دايره وكل واحد بينه وبين المايك نفس المسافه، فهو هيسمع الكل. طبعا لو في حد صوته اوطى شويه فهتقربه، حد صوته اعلى شويه فهتبعده شويه عشان الاصوات كلها تكون متزنه. دي ببساطه البولاريتي. بعد كده في اوبشنز بقى موجوده. هل الميكروفون ده وايرلس ولا وايرد؟ وايرلس اللي هو من غير سلك، والوايرد اللي هو بيبقى فيه سلك. انت محتاجه عامل ازاي؟ غالبا الكوندنسر ميكروفون كلهم وايرد، ما ينفعش يبقوا وايرلس لان هم بيوصل لهم فانتوم باور 48 فولت، واغلب اللي بيبقوا وايرلس هم الدايناميك ميكروفون. الحاجه الثانيه في يو اس بي ولا لا؟ هو يو اس بي ولا لا؟ كوندنسر ميكروفون في منه يو اس بي ولكن هو مش بروفيشنال خالص، يعني اعتقد روضه عملت حاجه زي كده بس انا شخصيا ما حبيتش الكواليتي بتاعتها وما كانتش لطيفه بالنسبه لي تماما. اما الدايناميك ميكروفون ما بيبقاش فيه خالص موضوع اليو اس بي. بعد كده نيجي لموضوع الكبسوله. الكبسوله هي المنطقه او الدايره او الدايفرام الموجود جوه. كل ما كان اكبر كل ما كان بياخد صوت اوضح، وكل ما كان اصغر كل ما كان حساسيته للصوت اقل. ليه؟ لان الجانب اللي الكبسوله دي هي الجزء اللي بيتعرض للضغط، فلو كان صغير فالجزء اللي هيتعرض للضغط هيكون اقل كتير من الجزء اللي هيتعرض للضغط في حاله الكبسوله الكبيره. في الكوندنسر ميكروفون الكبسوله حجمها متوسط الى كبير، في الدايناميك ميكروفون حجم الكبسوله بيبقى صغير. نيجي بعد كده لنقطة الكواليتي. طبعا الكوندنسر ميكروفون بيتفوق بمراحل على الدايناميك ميكروفون، أما في منطقة السعر ودي نقطة مهمة جدا، فالكوندنسر ميكروفون طبعا بيتفوق بمراحل على الدايناميك ميكروفون، بيبدأ تقريبا من $300 إلى $3000، أما الدايناميك ميكروفون بيبدأ من $50 ل $150. ده أفضل شيء موجود فيه تقريبا. احنا بنتكلم في رينج واسع جدا من الأسعار. أخيرا في نقطتين مهمين جدا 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 محتاج تقراهم عن الميكروفون اللي انت بتجيبه، وده هتلاقيه واضح جدا في الداتا شيت او في الموقع اللي انت هتشتري منه الميكروفون. الاس بي ال، تعالوا نبدا بالساوند بريشر ليفل. اس بي ال هو قوه الصوت او اعلى ضغط صوت يتحمله الميكروفون ده. في ميكروفونات تتحمل 98 ديسيبل،
في ميكروفونات تتحمل 100 ديسيبل و112 و130 و135 ل 140، وده SPL عالي جدا، يعني يكاد يكون حاطين مطرقه جنبه وبنخبط بصوت عالي جدا. فكل ما كان قدره الميكروفون ده ان هو يتحمل صوت عالي كل ما كان احسن. النقطه الثانيه هي نقطه السيجنال تو نويز ريشيو او SNR. هتلاقيها مكتوبه كده SNR، سيجنال تو نويز ريشيو، او النسبه بين الصوت للنويز. سيجنال هي سيجنال الصوت طبعا الى سيجنال النويز، كل ما زادت كل ما كان احسن، وهي بتتقاس بالنسبه المئويه طبعا. يعني 98 الطف كتير جدا من 95، اما 99 احسن كتير جدا من ال 98 وال 95. كل ما كانت السيجنال تو نويز ريشيو دي عاليه كل ما كان افضل كتير. فانت لما تيجي تشتري ميكروفون انت هتدور على SPL Signal to Noise Ratio Frequency Response، وتبدأ تقرر الأعلى فيهم هتلاقيه أفضل من حيث الصوت. لحد هنا أنت ما يتخافش عليك وتقدر تشتري ميكروفونك الأول بشكل كويس، والموضوع بقى هيرجع للبادجت بتاعتك. بس ممكن تلاقي حاجات غالية جدا وفيها الإمكانيات اللي احنا اتكلمنا عليها، وبدايل تانية أرخص وفيها نفس الإمكانيات. صدق الأرقام اللي قدامك لأن هم ما بيكذبوش فيها، واشتري الحاجة اللي انت شايف ان أرقامها كويسة زي ما احنا اتعلمنا. ولو عندك أي سؤال أو محتاج أي نصيحة ابعت لي لينك أو اكتب لي سؤال ردا على الفيديو ده وأنا هجاوب إن شاء الله بكل وضوح، وهقول لك إذا كان المايك ده يستحق سعره ولا ما يستحقش، أو هو كويس ولا مش كويس. تعالوا نتكلم في نقطة تانية وهي نقطة مهمة جدا، سنة الصنع أو سنة تصميم المايك ده. الميكروفونات عاملة زي العربيات بالظبط، ليها سنوات للتصميم وبعد كده بتبدأ تتغير. كل ما كان سنة تصميم المنتج ده قريبة كل ما كان أحسن كتير. سنة تصميمه مش سنة تصنيعه. يعني ممكن تلاقي منتج متصنع سنة 2020 بس الديزاين بتاعه من سنة 95. ايه ده ينفع؟ ينفع عادي جدا، مفيش اي مشاكل. احنا عندنا ميكروفونات الكلاسيك اللي هي الشور الكلاسيك اللي كنت بتشوفها مع ام كلثوم وفي الحفلات بتاعت عبد الحليم حافظ. ده ديزاين قديم جدا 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 وتكنولوجيا قديمه جدا، ولكن هو شكله كلاسيك، شكله حلو، وناس لسه بتشتريه لغايه دلوقتي تتبارك بيه، ولكن هو الكواليتي بتاعته مش حلوه ولا حاجه وما بنسجلش بيه. في بعض الشركات بدأت تطور فيه، ولكن دور على سنة التصميم، تصميم الالكترونيكس اللي جوه، و يعني اتصممت فين والحاجات دي كلها. كل ما كانت سنة التصميم قريبة كل ما تطمن ان التكنولوجي اللي فيه احسن، اللي هتضمن لك SPL اعلى وهتضمن لك Signal to Noise Ratio اعلى كمان كتير. اخيرا ودي نصيحة مني ليك، طبق مبدأ التريد اوف. تريد اوف يعني اتنازل عن حاجة مقابل حاجة. انت ممكن لو هتشتري ميكروفون ممكن تروح تدفع 100,000 جنيه، وممكن تشتري ميكروفون تاني ب5000 جنيه يعمل نفس الكواليتي او كواليتي قريبة جدا. الموضوع عامل زي الكاميرات بالظبط، انت ممكن تصور صورة حلوة جدا بكاميرا الموبايل وغيرك يصور نفس الصورة بنفس الحلاوة بكاميرا بروفيشنال تمنها يعدي 100,000 جنيه. الفرق بقى لما بتيجي تعمل زوم في الميجا بكسل وتفاصيل الصورة والديبث اوف فيلد والحاجات دي كلها. فلو انت بتشتغل شغل سيمي بروفيشنال اشتغل بالميكروفونات الأرخص، مش لازم تروح تستثمر رقم جامد جدا أو رقم كبير عليك في ميكروفون، لأن لسه هيبقى عندك تجهيزات تانية ولسه هتتعلم حاجات تانية علشان تقدر تطلع الكواليتي الكويسة. اهتم بيها أكتر ما تهتم بماركة الميكروفون. ويا سيدي لو انت جاي لك شغل هتكسب منه فلوس، أجر استوديو 200 جنيه 300 جنيه هيفرق معاك كتير جدا عن ان انت تروح تحط بادجت عاليه في ميكروفون بس وفي الاخر ممكن ما تعرفش تطلع احسن الامكانيات. انا بشوف بعيني ناس مشتريه ميكروفونات غاليه جدا زي مثلا النويمان U67، المايك ده ثمنه $7,000 وما بتطلعش نتائج كويسه، وناس تانية بفلوس اقل وميكروفونات متواضعه بتقدر تطلع نتائج كويسه، بس عشان هم اختاروا زاويه التقاط مظبوطه وعلشان هم قدروا يهندسوا الصوت في الاخر بشكل سليم. لو وصلت لنهاية الفيديو ده لايك وشير وسبسكرايب، وقولوا لي في التعليقات لو عندكم اي اسئلة ليها علاقة بالميكروفونات. لغاية هنا انتهى الفيديو، لايك شير سبسكرايب. شكرا لكم على المتابعة ووصولكم لغاية هنا.